اللي ما كتشدوش مرته وتدخلو الحمام وتغسل ليه وتحك ليه وتعومو، غير يقلب على مرة اخرى. وانت صاحبي شوف، راه شي تاد الراس عندك، راه خصك ترقد واحد اليومين، وخاص شوف ما خصهاش تدخلك الحمام، انت خصك ديك lavage الراس عندك ديال lavage صاحبي، وخصك تكون مرقد واحد اليومين باش يلاه تطلق مزيان. ايوا شتي شري طوموبيل بحال ما هادي، واحد 200 مليون ولا 300، وضوضان ما دوش من فوق. راه هادشي علاش انا ما بغيتش نشري بحال هاد النوع هذا، هادشي علاش بغيت نشري بحال هادشي. راه كاين ضوضانات بزاف في المدينة، من نهار غادي ندقدقها كاملة. وناري على كذاب. بارك عليا خويا الداسيا شي كليو شي حاجة تكون لا ما خدامش لينا فيديو عمرو يموت. كنقولوا اللهم ما عرفت ما فهمتش المهنة ديال الشيخ راه بحال طبيبه، شي من انت الله يهديك اش كتخرب بحالك انت، بحال قاضيه، بحال وحده كتبيع الخبز. اش بحال واش الشيخه بحال طبيبه؟ واش الطبيبة قرات التعيات، قرات التعيات وقد قارنيها بالشيخه؟ الشيخه راه من نهارك تكوني شيخه، خصها تكون الهردوسيه تكون كبيرة شوية، وتكوني تعرفي الدونسي يمين شمال، وانت شيخه. كي داير في الحب؟ مدرسة، حب مدرسة. أنا كي داير في الحب. تزوجيني نوريك الحب كي داير. أنا قابلة. والله. أنا قابلة. دوزي ما تزوجي معايا تعطليش. الحب. أنا قابلة تزوج بك شي وغادي تعطاك تزوج الفرصة بك خاصك ما وغادي تزوج. تعطليش. كنتحداكم تعرفوا الجواب ديال هذا اللغز. قال لك شنو هو السيدي هذا اللغز؟ الشفار عنده 100 درهم مزورة، دخل الصيدلية واشترى الدواء ب 10 دراهم وخلص الدواء بديك 100 درهم اللي هي مزورة، ومول الصيدلية ما عندوش الصرف. اشنو غادي يدير؟ مشى عند مول الحانوت اللي حداه، صرف وعطى لخونا 90 درهم. من بعد ساعة مول الحانوت عرف بلي ديك 100 درهم مزورة، ورجع عند مول الصيدلية شرح ليه بلي ديك 100 درهم راها مزورة. مول الصيدلية مسكين ما عندو ما يدير، جبد 100 درهم وعطاها لمول الحانوت. السؤال هو شحال خسر مول الصيدلية في هاد l'affaire كاملة؟ وما تنساش تصيفطو لصاحبك يضرو راسو شوية. شحال خسر في هاد l'affaire كاملة؟ خسر على ما أظن أنها 110 دراهم. إلا كانت هاد العملية صحيحة كتقول لي راه صحيحة، إلا غلطت عطيونا شنو هو الحل ديال هاد اللغز. الشينوي مكمل قرايته. أما الشينوي شا هو راه عنده الإمكانيات باش يدخل تا هو اليو اف سي ويلعب في جميع الرياضات. شبعان لونطريمه الشينوي. بنادم شو بنادم راه يدير ليا بحال ما هكا غيطيح. دابا شنو هو دابا مطلعين علينا ولا شنو؟ دابا الرياض تلاقات مع السيتي غنخافو منها. والريمونتادا، شي الريمونتادا اللي قصينا فيها السيتي غتعاود تاني من جديد، غنقصيو السيتي واي فرقه طاحت غتاكل العصا. ما كاينش الريال ديال هاد العام راه ماشي الريال ديال داك العام. وعقلوا على الهضرة ديالي اللي قلت لكم، اعطيني ما تيسر من الدوكوات، اللعب فيما يرضي الله. من حقهم يلعبوا ولابسين الحجاب ديالهم، من حقهم.